يا ماخذي الوليد ولفي وريد وياه، ما نام لي للشتاء لا اقدر على فرقه. يا بيا يا بيا يا بابا يا بابا. الله يجويك يا عليوي. هلا هلا، الله يجويك. اقول لك انت اسمك كله هديرس؟ انا هديرس؟ هديرس انا. ابوك شو اسمه؟ هديرس. وين لقيت ابوك هم اسمه هديرس؟ عدلين عدلين. يا هم عدلين. ابوك وامك عدلين. عدلين. وين نازلين؟ عدلين. خايب كان ما اعرف عدلين، اعرف عدلين الا وين نازلين؟ بمحرجه، بام القطة، بالكوت، بالحي، بفرنسا. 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 خايب انت خربان كلش. ما دام انت بفرنسا كان اهلي بلندن. إيه حكى امي لو قالت الله دزك لي. عاد نعمه نقمه، محمود مشكور. هلاوي. هذا صوت هلال. هلال هلال. هلاوي هلاوي. خير خير خير. خو ماكو شيء، خو ماكو شيء، خو ماكو شيء. اسكت انت، خلينا نفتهم السالفة. بدير شماله؟ طق شنشوري بن شتاغ بربد عمتي صينية. انا اخوك لا والربده. وكناد وكياوة ولك بدير، ولك تعال، ولك بدير، ولك شنو السالفة؟ خالد سجين بروح جد الغاوي خدتني. جدك الغاوي شنو؟ خالد الغاوي وبروح جد سجين خدتني. ولك اخذت لك على اليمين عشان عمي انا ما قصرت، خوش لقيت لك مختال ما حد يجوبك فيه، بس الرايح والراد. ايش مالك؟ طقت شتاقه بن عارف شنشون. يا هو؟ شنشون بن عارف شتاق. عافية. انا خنومية ولك عطوة اخوك بعدها ما قضت، انه طلعت لي بهاي. وبيش طقيته؟ طقيته بعمتي الصينية. اها بمن؟ بربط عمتي الصينية. عافية عليك عافية. وطلع دم؟ كان ربط عمتي الصينية بعد. يا يابا يا ابوي، او روح ابوي، هذا الربط اذا ما سوانا حرب عالمية انا مو الغيوي. انا صدق قهرني الولد، بس يا جماعة بيني وبين روحي قلت حل عريف، انت وابنك لا تشلون لا تملون. وطقته غوية انفشخت في الشيخ المدهور. شنو هالسالفة؟ اولاد عذيب ما لهم ردات. خالي شلتاغ ترى ما يقعد راحة. حتى لو هسه لو رايح ومشتكي عليهم بالمديرية، شو يقول عنا المدير؟ قال شنقال ما يقدرون يكضون اولادهم، لا وفوقاها يتعدون على افراد النقطة. صدق عود عذيب من تزوج كلش همل اولاده، واحد بالاجباريه والاخر ويا عليوي. تاش تترجم من عليوي، باتوا وياه وتطبعوا بطباعه. وشلتاغ ايش عنده ببيت عليوي؟ سامع بعلي وماشي لبغداد ومتسودن، شلون يمشي لبغداد وهو مط على روحه تعهد ما يوصل لها؟ عم حقه ما طول مط تعهد ما يوصل لبغداد ما يوصلها، هو غانون لو لعب شعاب او الغسل لهالحلق. انا ايش قلت؟ ولك ملكية كبرها تبربدت، تريد تعهد عليوي يظل لهسه؟ شو قوم قوم قلم خلي يجيبوا لنا شاي. مال اللطم. نايم نايم البطران ما يدري شو وراه. ابو هلال ابو هلال اقعد يا والد حنون. ابوي شنو ما اخذ لك وصلة قاع وتريد لك بزر؟ ترى ما بغى عندي من حيث شني هو غليل، والغليل وزعته على الفلح كله وما ظل شيء. عمي يا قاع جاي تحكي عمي. عمي يا قاع شوف الطلابه الاخرى طاحت على راسك. خير يا ستار. ابنك بدير. انا غلام ابوي حكم مؤبد. شوف هو مال ينحكم، بس هاي الشغلة كلها بيش شلتاغ. شلتاغ شنو؟ ها اللي قاله فردة بصال زايدة ويريد يوديها لبدير ببغداد. عمي يا بسطال، عليه وجابه من بغداد. جاب البسطال؟ بدير ابنك بدير. شوف ما حد يحترمني هنا وما حد يغدرني ويقول لي عمي هاي هينة. ها اللي يجي من بغداد ايه؟ ويطق شنشول ابن شلتاغ بربد على راسه. نغلام ابوي صار فصلين عوين ابو خيهب. اهداه. انا اريد اعرف انت ليش طلع كان تحكن ويا الزلم. عليوي السالفة وما بيها. اسكت انت احمي هالفشل، اسكت اسكت احمي هالقال عليها. عمي عليوي الدور هديرس علي. يما كان انت ما تعرف الشلتاغ. حتى لو يطلع الهلال يطلع البدير يحكي وياه، انا ما عندي نسوان يطلعن، تقعدن بالغرف وتنخمدن حتى لو الشرطة. ممنوع ممنوع، انا ما عندي نسوان تتورج على الزلم. هالمرة صارت وروح شنقال، لو تصير مرت الاخرى ما تلومن الا روحك. ادخل. اخ يا ثجيل يا ابويا، ولك من كونك خايف عليش طقيته. الله يساعدك يا عليوي. اقول لك هو طاق ابن شلتاغ لو طاق خاله. هاي فعايل الغاقة واخوها المكشخل. بالله اتركينا من هاي السالفة الغمة، خلينا بسالفة بدير. اقول لك شو، انا غبت يومين ورديت لقيتها صايرة كولبه. شاشو قبل ما عندنا هيش طلايب. شنو قصدك عود؟ من تسرحت انا وجيت شاشنو رايك انا مسجون ببغداد وهليل مفشخ شنشول. شنهي؟ صدق يا ورده؟ ها اي عند احنا كنا ردنا نقول لك لكن ما ادري بيش التهينا. شلون تنسيني يا ورده وما تقولي لي بهاي السوالف؟ يمه جاية واحدة ورا الاخرى ما تقول لي شو نصير. بعد قولوا لي صاير ما صاير، عليش ضامين علي؟ هذه يا انهجم بيتك وذا عصيتك دورتها يا مدهورة علي. شمالها؟ حدت على مرت هذا. قض لسانك ولك هذا شنهي؟ خله يكمل. كان شنو رئيس وزراء وغلط باسمك؟ اي هاي هدت على مرت هذا وسوت شعلت ابو ابوها. لا يا مخفت. هاي الثانية يا وردة. عليوي انا ولا كلمة. شاي يطقون خالي وتريدها تسكت؟ اندار فدوى لهالحرق. انا لو موجود الهد وياها. يا بعد خالتك يا النشمي. شا خالكم شماله ناقص ايد رجل. انا هديت وياها هديت. لا تغنبل علينا، انت كنت تتفازع. انا؟ شاها كذب انا؟ جوية كظ لسانك ترى انت قاعدة بيت عليوي. وشنو والخاطر صينية ترى ما حاكي. شوف اقول لك ترى الروح ثقيل. هذا بزنس ترى انت ما تعرفيني، ما تعرفيني. بس ايش مالك انت؟ الغاوي انا ما اقول شيء، بس اقولا لا والغسمه. اكل خستاوي ترى كل شيء ما يفيدك، لا ضماد حنون ولا غيره. هذا الخستاوي كل الدم والفيكامينات به. اقول لك عريفي شنو الفيكامينات؟ ولك انا بيا واشرح لك على الفيكامينات. خايف اني ممدد ومبشخينه قدام عيني وقدام مسؤول السلف الامني اللي هو انا بجلاله غدره. بروح مزعل تقول لي شنو الفيكامينات؟ ولك حتى لو يطلع مزعل من قبره واحكيها له هم ما يفتهمها. شنو صعبة؟ ولك هاي الفيكامينات ما يعرفها الا من عريف وفوق. انا اعرفها. ولك انت اكل خستاوي، شو هو العريف من يعرفها لزوم ابنه مستطلع عليها. شا اسعد شنشول مني طيب. هذا اذا طاب ولكم الله ولحد. انا ما شايف هيك استهتار بكل التغاليد والغيم التي تربى عليها افراد السلك، حيث لا يجوز الاخذ بعين الاعتبار. ليت لكي انه انا ما افك عنهم الا ذبهم كلهم بالتوقيف. عرف الوالد، الروض لا تنسى. يا هو الروض. الربد. اها انا سربت ولك هذا الربد، الربدك اسوي بيه مذكرة توقيف هو وصاحبه، وقد اذعر من انكر. كشخيل انا السلف ما لايق لي. السلف الما لايق لك نخليه لوق لك وانا خالك. شلون يا كشخيل وكل ما جالها تصعب؟ الوادم تجبرت وما ظل لها رداد. الوادم يا خالي تريد اللي يلاويها ويكسر جدامها، وما يفيد وياها الا القوة. والشراز يعيد مثل ابرة الدختور، توجع والطيب. وابوي؟ ابوك دخيل بخته ناس الدسيم، وانا ترخصني خاف يجي يوم وما نلقى كبير للدسيم. كبير الدسيم موجود يا كشخيل. هلا هلا عمه. شنو هي؟ قاعد قبالك مش بعينك؟ بعيني وعلى راسي واحب ايده بعد. استغفر الله. هلا بيك عمه. اشوف انكم ناسيني هالايام، ولا كني كبيرة مناحيال شنقال. انت الخير والبركة، عفو عليك، انت غير شمعتنا. شو شمعتكم تريد تضويلكم وانتم تردون تطفوها؟ عفا ونعيش بالظلمة الا مسودنين. حشاك عمه، انا دوم اقعد هنا وكل ما اسال عليك يقولوا لي بحجرة حبوبتي نوعه. ما تقولي لي ليش حابسه روحك هناك؟ حجرة حبوبتك نوعه يا وليدي، هي الخير والجاه والعزوة. أتذكر بيها الأيام الحلوة اللي ما تنسي. أتذكر الوادم من كانت تسمع الشنقال ترعب، قلبها يدق خوف وهيبة. وهيبة الشنقال لو راحت يا وليدي الروح كنا. حايبين ايش مالكم ضامن ارواحكم؟ تقولي لي ابوي هنا وما نضم ارواحنا؟ وريده انت نسيت عقال ابوي؟ ولكم فشلتونا. هي شنو اذا طلعوا انت مسلم؟ اي حقك، كانت ما شايف ابوي لو تناوش العقال. يا ابويا يبيش بينا تبيش، حتى مرحومة امي ما خلصت منه. يا حتى نومي الله يرحمها يطقها بالعقال. ابغاسي كاش بيدينا علي؟ خايبي انا مو شكضة واكله من لوسته اكل. ما تلحقين. اي انت ما شايف عقال ابوي كأنه طيارة يوذح توذح. خايبين هو لو راد يكلكم الغريولة تمنعكم. كاشني نسلم رواحنا له؟ بعدين انا صرت كبير وما اقبل ابوي بعد يمد ايده علي، انا كبرت. بس موش اكبر مني. اي اظل انا الكبير وانت اخوي الصغير. جا هسه هي هاي وقتها؟ اي وقتها. اي انا اخوك الكبير بكل مكان حتى لو جور غريوله. عمي دسكت. ها دسكت. علي من وياك. طالع عيونه هذا. يا غابل غير مسلح المقيد. يا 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 ابو طلعه ابو طلعه ابو طلعه ابو بريخ ابو بريخ. ليش بيتي ولا خيك ولا صار سبع. انا بس اريد اعرف انا خالك يو لا؟ يقولون انت خالي. شفت ابنك حكي كله دغش، اقول له انا خالك يو لا، يقول لي يقولون. يا كذب. ها والله من حنيتك علينا ومن وقفاتك وياه مو زين منا، وتعنا لبغداد وتحمل كل شيء على مود ابنك. جا غير اخوه. والله جا ما تحن على اختك وبنها وتسأل علي، وانا صار لي فوق السنة انا مريضة. عذيب الصدق والله انت لا تتدخل. ايه شنو ايه؟ شنو لا تتدخل عذيب؟ شنو لا تتدخل؟ شعرش مدين علي؟ خاب ويانا مصخم وجهه ومد عليك انت. كان غير انا خالهم، ولعلمك عذيب انا موش مثلك، انا خال ووالد بعد. والد بعد، والد الفاهي. عذيب قض لسانك ترى وروح ثجيل تصير مو زينه. تسكت تسكت، روح تعنطز على كشخيل اللي مرم عيونك. كشخيل اخذني غفل. خدول شنو هي؟ ها عذيب النوم علي الغيوانه، النوم علي علي الغيوانه. ابوي شغل ايش احسن لك؟ وهذا ايش قاعد ويانا؟ خاله جوية، تريدين الصدق؟ كله من وراك. عليش ولاك؟ ايه انت يوم ما شافت عشان شو كل شيء ما صار. اي واشرد واضم الروح مثلك يا الخواف. انا ما شردت، انا ضميت روحي. اسكت، نسنيفرة تاكل هذا الخشم. خي تشوف، خي شوف اخوك هذا الصغير يا بعد روحي. خيبي يمه، يمه بيدوها الله، يمه وكسر خيره وما بقى بعد روح. خي تشوفه ولك عود هو الصغير احسن منك. خايب كظ هذا ابن العريف وبريدة بريد، وانت عود الكبير الغبير من سخونة الهلوة جيت وضميت روحك. كان مو هدت وياكم؟ عقب يا شملطو. تتركونا هسه من هالسالفة هاي وخلونا بنتائجها. نتائجها شنو هي؟ فصول غير، وبعد وراء الحاضر والغايب مال اسمه ايش. خايب جا هو شنو طلق؟ جا غير تقولون طق بنها المخسبق هذا وحيدها وروح امي بعد ما ترد له لو ما ادري شنو هي. اقول لك بدير رواتبك وين؟ يا رواتب؟ رواتب الاجبارية شني؟ جا انت شنو تخدم بلاش؟ وهاي ذكرك بيها؟ جا اجا وقتها على الاقل ندفع فصولنا. جا والعشيره شنو شغلها؟ خاب يا عشيره ولك، هو ابوك العارفة كان يدب مكان المحفوظ. والله انا رواتبي اريد تزوج بيهن. شنو ولك؟ تزوج بيهن؟ شوانه؟ انت شنو؟ ان شاء الله تريد ازوجك. شغل انا اخوك الكبير. بس كم؟ خايفين احنا بيا حال وانتم تتداهرون. شوفوا عمتي مريضه وعليوي ما له حيل طلايبكم. يلا يلا لا تورطونا وياكم. يا وريده اخيت وريده، شنو ما تقولي لي شنو السالفة؟ مع الاسف ولا تقول احنا اخوتها حزام ظهرها. طيب ليش يما ليش ويا اخوتك؟ يما يما بحامة وما ندال طريقي، يما وما اعرف عدوي من صديقي. ولك يما ويا ريت خالدني رفيجي. خايبة يما اسمع للعلق يا قال خوي علي ولك جوز منا لهجم بيتك يا شرع القلبي. حقه عمه، شلون حقه؟ جات وياه يو وياه؟ لا بهاي وياه، زلمة يراد له اولاد، بهاي حقه. جا ورازغيه. شنو رازغيه؟ اول مرة يتزوج عليها رجلها، شو هاي الزلم اولادها ترسى بيوتها ويتزوجون على نسوانهم. والله يا عمه هي ظلت بس هلخت عند ورا موتة فوزيه الله يرحمها، وهضيمه الفاهي يكسر بخاطرها. لا يا كشخيل، الدسيم تريد لها ذخر وذخرها بولاتها، وانا لو بيدي اخلي كل زلمة من الدسيم يتزوج اربعة. لا عاب حلقك عمه. ها ولك شلال، شا عمتي اللي تقول؟ ولك انا قلت زلم الدسيم مو زلم مال شنقال. اسكت اسكت، لا اقل لحدهن اخليها تسويها عليك ظلمه. لا عمي بيش طالبيني؟ خلينا نزوج كشخيل بالاول. اي يا كشخيل لقيت مرة؟ لا. اي يا عمه كان طلبته ويا الغيوي غير من وراها. الغيوي شارط عليه لو انطابت خالته كون ياخذ له مرة مكانها على رازغيه. شنو كشخيل عنده اخ ثانية حتى يعطيها له؟ لا عمه موش قصة بقصة، بس يريد يتعهد له كون ما يتعرض له لو اخذ مرة على اخته. والله الغيوي يعرف الاصول. وبروح شن قال عمه؟ لا تطلعين عيني علي، ترى انا قوة مصبر روحي علي. انا لو واحد غيري يكض كشخيل ويمرد مرد. كان ما مرد تمرد. قلت نسيب وعيبه مديدي عليه. جا هو موش نسيبك، ايش معنى مديدي عليك وانت لا؟ عبن انا احسن منه. ابو عبن احنا وين نحكي وين وديتونا؟ السكتون لا وروح شنقال اهد عليكم وهديرس. هذا شو صيح علينا؟ كي قاعدين ببيته؟ بس لا المسلحات. بدر اطلع لهم قل لهم هلال مش هنا. شاب الله كظوني. شا احسن ما كظوني اخوك الكبير. خايب انت صدق ما تستحي. انا ما استحي لو انت ما تستحي ولد. انا ما استحي لو انت ما تستحي. خايبين بسكم انتم ما تحسون. شنو ماكلين دسم ونحس؟ خالة جوية. خالة هلا هلا شوفي ياهل بالباب. اي اشوفن شاشن هي. انا خايفة وما اشوفها تهدني. هاي عليك. هاي علينا كنا. جاءتي ما تودين الا خالتي جوية. جا انا لا اروح. وروح امي هسه سوينا طابخره. ياهو. انا اخويا. انت ياهو. الله يساعدك خويا. هلا هلا بيك. اقول عليوي عد كام؟ اي عليوي، شو تريد منه؟ قولي له شرطه والضمد رايدك. خو جاي وحدك احد وياك؟ لا اخويا وحدي، كان شفتيني جايب مسلحات وياي. شا شني عجبه عندكم؟ يجيبون عمل كل شي يجيبون وياكم. شوف اقول لك، ظلموك بمكانك، انا اروح انصيحه واجي، لا تتحرك لا منا ولا منا. خوش؟ خوش. يلا عليوي عليوي. انا خصينيه. ها ايش مالك؟ وروح ابوي لبالي حسن ومية. الله يرحمها. هاي جوية، ها جوية ايش مالك؟ هذا شرطي بالباب يقول اريد عليوي. خنوميا واخذنا، اقول لك شلتاخ يا غيره. لا يقول اسمه ضمد. لا هذا ما من وراء اذيه. انتم ظلوا هنا وانا اشوف الشري. يما فدوى غديلك لا تطالب وياه. هو طالب وياه، انا شنهي رئيس عصابة؟ انت وين مولي؟ اسكت. اقول لك هذا شمال المخبر، شو متوليني؟ يلا اخوي. وين انت؟ وين بيشطفوا؟ وين؟ اجي وياك. وين تمشين وياي؟ يلا دش للحجره يلا. ما اجي وياك. هو شنو ما كان رايح للحصاد وتجين وياي؟ انا ما رايح للحصاد اخوي، هذا شرطي واقف لك بالباب. يا ابويا هو شرطي، ايش هو شرطي هذا؟ هو نصر ده. يلا روحي روحي يلا. خلنا اقول لك، حجارة الماء تعجبك تفشخك، تخليني اخويا تحتاج تشوف. جوية ايش قال له؟ ليش علي جبان انا؟ كيفك؟ يلا كيفك؟ يلا بكيفي. اقول لك شوف، انا قلت لك خاف تحتاجني تخلني جوياك. جوية شفيني شرك وروحي. تتعوذ من الشيطان وخليني. اخ يا لساني، روحي جوية روحي. على كيفك عم رحني. روحي. خل تجي وياي. اسكت انت. هلا اخويا ضمد، تفضل تفضل. اسكت انت، اسكت اسكت. تفضل اخويا تفضل تفضل. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا ضمد، يا هلا يا هلا. تفضل اخويا تفضل. اشكرك. تفضل. وروح مزعل ما ادري ايش اقول لك. مزعل ياهو؟ اظن ابوه. لا مزعل اخوي الكبير. سمعت اخوك كبير. اخوك كبير. ليش ما اجا وياه؟ ياهو مزعل. كان ما اشوفه يحلف بروحه معناتها مات. ياهو هذا؟ لا مزعل اسكت، خلي نشوف الزلمة عليه جاي. ضمد كمل بس بروح مزعل، لا جيب طاري مزعل. مزعل ياهو؟ احترق بصلي، اسكت ولك. اقول لك هذا ياهو. هذا هديرس. هديرس ياهو. شنهي؟ لا والغسمه. اقول لكم عليوي تاخر ويا ضمد. شاشكوا عليه بس لا كضوا. اسم الله، شو هو شو مسوي؟ اقول لك خويا ترى انا كل شيء ما افتهمت. ليش هو انا افتهمت انت عليه جاي؟ اي صدق خويا، اقول لك ترى عريف شلتاغ راح للمديريه حتى يجيب قوة حتى يلغي الغبض على اولاد عذيب. لا بروح ابوك او روح اخوي مزعل. مزعل ياهو؟ هذا اخوه. ايه كمل. انا ايش قلت؟ قلت لو يسلمون ارواحهم احسن. ترى عريف شلتاغ ناويلهم على طلابه قشرة. لا والغسمه. جا غير كل طلابنا والشرطة من وراه. جا غير هو مشى لبغداد على مودك. كان قايل له يجي علي. اي مو اشوف ان ابوك الشفيه الفريضة جاك. ابوي وين ابوي؟ ابوي غاطب شط شلاقه ويا سميته، واذا طلع من الماء يموت. هو والبشه، هو والبشه. وديبه البش يا فحيل البش، ديبه البش يا فحيل البش، ديبه البش يا فحيل البش، ديبه البش. روحي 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 البش، ديبه البش يا فحيل البش، ديبه البش يا فحيل البش، ديبه البش. اقوم اشوف شنو السالفة. قاعد قاعد ما من شيء. الغيو ما تقوم تشوف شنو السالفة. ما تقوم انت؟ شنو انا اشتغل عندك؟ انت مش خالهم ووالد. وانت ابوهم موجود والحمد لله على قيد الحياة، بعد انا شو اللي غرض؟ خاب انا غير جماميزي توجعني. تو انا جماميزي ما توجعني، وروح ثجيلي توجعني. اقول لكم شنو انتم خايفين؟ وشنو خايفين؟ من شنو نخاف؟ ها؟ من شنو نخاف احنا؟ بويا! هاولك بويا هاولك علياوي اخذ هلال وبدر ومشى بيهم من نقطة الشرطة. ها ها ها. عمة ترخصيني يو اجا الغيوي تعذريني ترى ما اقعد وياه. هسه خله يجي، هل مش شلال يجيبه؟ اي بروح شنقا فاهي ولسانه يهذري وخافت تعصب عليه وانا ما اريد اطقه وانت موجودة. عود طقه قدامي وفشخه ولا اقول لك لا. لا عمه مش هيك، حقه، وفوق كل هذا شغلتنا يمه. جاشنه ما يرضى ينطي المرة الكشخيل غير افصم ظهره. مو ما تفصم ظهره، خلها علي انا احلها. اي عمه صحيح انا رايد المرة، بس كل ما افكر الغيو الفاهي ياخذ على اختي شو ما ادري شو يصير بيه. احنا ايش حكي انا؟ اقضي حاجتك واخذ الهاوي، ترى ما حد يفيدك حتى اختك. ورازغيه خليها علي انا احكي وياها. عمي شو تريد بعد؟ انا ابن اخوها ما تسوي هيك وياي. عمه بس قول انت تريد تتزوج وزوجك احلى مرة بالمصرفيه كلها. شلون ياخذهم بيده ويوديهم للشرطة؟ اخ والكم هذا الصدق من غير عقل. شا احسن يجي الشلتاغ يجيب لنا مسلحات ويكرفنا كلنا. خاب من كرفك الموت وخلصت منك. تا غير انا ابوهم يشورني يخليني قدر يقول لي. تا ليش ما طلعت وراه؟ كان ادري بيه راح ياخذهم للنقطة موقف بوجهه. هسه قل لي شو اسوي؟ ده الحقهم للنقطة وردهم. شنو هي؟ اي صدق عذيب، كنت بعد عليش مضيج خلقك؟ ها؟ اي ها. ومن كون انت ما تقدر هسه اخوي ابني خالتي يلحق الاولاد للنقطة ويجيبهم من عيون هذا العريس شنيتيف مدري شليتيف مدري شو اسمه هذا ابو شنشول. اي كان بعد خالهم، والخال والد مثل ما تقول اخت صينية. بسكم من هذا الحكي ما منه فايده. شعلاوي ما يعرف لازم ضمد قال له على شيء خلاه ياخذهم للنقطة بلشن يصالحهم ويا شلتاغ. هاي راد لها بخت. ولش يا بخت هذا يا بخت، وهذا شلتاغ جنة فصلين معتبرات بعد شي صالحه. اقول لكم مخيبيلكم وينه؟ يا صدق هديرس وين؟ خاف نفسك. ولك شلتاغ هم هيش قالوها بس انا ليش؟ يلا علوي انا علوة هسه تعوفنا وحدنا. اي صدق احنا تطالبنا من وراك، تريدنا احنا نتوقف وانت لا. ولك بدير اروح لك لبغداد واطلعك من السجن واسرحك من الجيش وهيك تقول علي؟ كهو العام سرحني مو انت. خايب اغم وانا اغم منك شي احكي وياك. اي بدير اغم وانت هم اغم منا واثنينكم غمان، واذا تحجون اقتلكم اثنينكم. هيك يا ضماد اتاريكم ناوينها علي؟ لا وروح مزعل. لا هاي هي ما دام حطيت مزعل السالفة هاي هي. وروح شنقال انا ما ادري العريف مدبرها الك، وهسه قدامك ادش عليه للحجره واقلبها على راسه. اقول لك مزعل ياهو. لا والقسمه. يلا امشي. حتى شلال رحمه لابوك دقاقم خليني اقول لك ما عرفت عليش رايدتني. ما اعرف، قالت لي جيب الغاوي وتجي بتاع. يلا الغاوي جيب الغاوي. اقول لك شلال شلال انت ما سالتها عليش؟ انا سأل عم تفهمه شمالك انت الا تسودنت. كانت يا ولد طلعت هيك كل شيء ما مش. شنو قصدك؟ كانت نسيب ومن آل شنقال بعتهم يودون ويجيبون بيك وما تعرف شيء. يا قال لك مو تقول انا كل شيء ما اعرف. لا انا اعرف بس تريد تسمع من عندها احسن. اقول لك شلال اسمع منها احسن. شنو هي؟ اقول لك الغاوي وبروح ابوك صدق انت تريد تتزوج مرته الاخرى؟ ها؟ امشي اقول لها هيك كده. اي ده كلها يا عليوي. عريفي عيب وفشل. كان انت قلت لي اغنعه يجيب ذول الثنين يسلبون ارواحهم حتى لا تروح المديرية تشتكي، ما قلت لي توقف عليوي. خبقان تشيني الا قلت لك. عريفي طلعتني قدامهم كذاب. خايب هذا ما يسمونه كذب، هذا يسمونه فذلكه. عريف الوالد؟ فذلكه شنو معناه؟ خايب هذا الامور صعبة هسه على مداركك، من تكبر تعرفها. هسه انت الخستاوي يا الخستاوي ترى كل المونه فيه. عريفي هسه انا شنو موقفي؟ موقفك؟ كونك كشرطي اول منسوب الى نقطة شرطة الدسيم، ما عليك الا تنفذ الاوامر التي يصدرها مسؤولك ومديرك المباشر اللي هو من حسن الصدف انا، ولكي انه لا تناغش لا وروح جدتي نوفة اذبك بالتوغيف. أنا أول مرة انحبس، أنت وعليوي مجربين الحبس، هنا هم ينطون أجل؟ بغداد كانوا ينطونا قصعة. قصعة شنو؟ هاي حلاوة؟ لا أقول لك القصعة معناتها تمن ومرق. أي خوش، كان شبي فخال دجاج، هم حووس وهم أدور نسومة. بس شنو هنا بالنقطة هم مثل بغداد؟ صدق عليوي هنا هم ينطون قصعة؟ هنا ينطوكم سماد. اخوي سعدون من ودى عليه الحاكم الانجريزي من سنين اول هيل ما رضى، قال لي هذا انجريزي شلون راح اتفاهم وياه؟ صحيح اخوي سعدون شويه يعرف انجريزي، بس قال لي شو اللي بهالطلابه؟ قالوا له الحاكم انجريزي يعرف يحكي عربي. انا اخوك انجريزي او يحكي عربي، كاش مالهم عربنا ما يعرفون يحجون انجليزي. المهم دخلوا عليه، ولأنه صدق يحكي مثلنا، صحيح حكيه مكسر شويه لكن ينفهم. النتيجة يا محفوظ السلامة، قال له الهسان الهسان. الهسان الهسان شنو؟ معناتها الحصان. الحصان. سلام. حنون حنون من رخصتك في توخير. خير خير ابو هلال. شو حنون الله يساعدك. حلبي انا تعرف انا ايش كثر اعزك واريد خاطرك. والله انا هم اعزك، بس انت تعرف هالايام انا شغلي واقف. هو شنهي جاي اتداين منك وتقول لي شغلي واقف؟ شو انت ما تعرف تحكي؟ لا مو قصدي، بس حكاية التنقال. هذا هيش ما يخالف. حنون انا رايدك وعارفك انت وعريف شرتاغ هالايام دهن ودبس. هذا ياهو قال لك؟ جاي ضمد ابنه. انا بس انت تعرف شلتاغ ابوه ما يعرفه. اريدك تروح للنقطه وشوف السالفه شنو هي. يا سالفه؟ شا غير وقف اولادي. انا اخوك. شا شلون؟ وعليوي اخذهم بيده. عليوي شافاين حظ شو ترجى منه؟ واريدك تعرف من شرتاغ العطوه بعتي ولا. شا ليش ما انت تروح تعرف؟ انا شويه عصبي وتعرف عريف شرتاغ هم عصبي عصبي على عصبي ما ترهم. يا سبحان الله، والله انا هالايام كلش عصبي. انت هم عصبي؟ الحمد لله. ها ابو هلال انا اودي لك على شاي. يا جماعه، والحسان يعني حصان. اقول لك شنو السالفه؟ شو انت واقف على راسي؟ شنو انا منتهم؟ مسوي لي قنايه وما ادري؟ شو ما تحكي؟ شنو نسيت؟ انا صركالكم القديم. لا هاي كشخيل مشتكي علي عندهم وناوي لي على نية قشرة. هسه انا لو ما شلال واقف على راسي مو كان شردت. هسه انا شو ورطني وي كشخيل؟ ها عم الله يساعدك. هلا بالغيوي. شني؟ ليش هيك الغيوي؟ وروح ابوي والعايل. انا ما احكي على طلابتك ويا كشخيل. على من؟ احكي على سركال آل شنقال اللي نسى العشرة ونسى يزور عمامه وعماته. انت شنه الغاثك؟ خله يتزوج. وروح امي اذا ما هججتها رازغيه بليلة ظلمه انا مو عيد العجاج. صدق عود اختي واعرفها زين اذا صبرت لها يوم. المهم انت لا تعارض، اترك الشغلة على عمتي فهيمه وهي تحلها. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا بابو هلال، شلونكم؟ هلا هلا برئيس جمعيتنا الفلاحية. كام يكون انا رئيس جمعيتك الفلاحية يا كشخيل؟ على الاقل اسعل قول هذا عذيب سوى ما سوى. على ياها منهن طلع بولادك صار هواي. هيجي بالاول هذا الفاهش عده هنا. شنو هي عذيب؟ صاير تسأل عليه يدخلون القصر شنقال؟ لا موش قصدي. قصدك ولا موش قصدك؟ قصر ابوي واجدادي، بيت الكل ومفتوح للكل. كان من كونه مفتوح ويانا شنهي كاسرين عصاتي وانا ما ادري. على كيفك على كيفك، ما تقول ليش مالك. هو شنو مالك؟ حابسين اولادي وحابسين ابن اختي وما حد يقدر يوقف بوجه جلدان. اولادك عايلين؟ لا على عيني وعلى راسي، اولادي سيبنديه وما متربين ويستاهلون. لا لا حشاك. لا صدق كان كذب، لكن يا كشخيل العشيرة توقف ويا ابن العشيرة اذا قتل قتل، اي تفصل وياه وتد وياه، وذاك الوقت قل له تعال بويا تعال حطك انت عايل لو مش عايل، عاد ذاك الوقت يكسرون عصاته. حكي هيك صدق لو لا؟ سوى ابنه هو طق ابن شرتاق طقه صغيرة وضمتها لحنون وانتهت السالفة. يا ابو هلال كل اللي حكيته انا وياك بيه. طلايب اولادك صارن ويا الحكومة، تعدوا على افراد شرطه، والقانون بهاي السالفة ما يرحم. كان مو زين من عريف شلتاغ قطع عطوه بطقه ابن الاولى، ولو ما انا اتدخل بيها ورجل عمتي وكشخيل ما تصير. لا تصير. شنو هي؟ كيف كشخيل؟ شاف كيف من؟ كيفك انت الزلمة وتغرر ليفيدك ويناسبك. وكشخيل؟ وهم ردينا على كشخيل. الغاوي ايش مالك؟ كشخيل عوفه على عمتي، وراس غيه هم عوفه على عمتي. بس شنو هي؟ تطبت خالتك الكشخيل. ولو ما رضت؟ يا بكيفها. شاف كيف من؟ كيفك انت ابن خالتها. صحيح، لكن هي من حمولة وانا من حمولة ولزوم اشور عمامها. انا اللي اعرفه ما ظل لها احد بالحي، هل جت للدسيم والاصول نشورهم وناخذ رايهم ان رضوا. انا تعهد لك عن رازقيه وكشخيل ما حد يتعرض لك لو تزوجت. لو ما رضوا انسى السالفة كلها. انا ما قلت لها كل شيء، هي ما تعرف ما تعرف. عمي لا يروح ابوك انا كل شيء ما مسوي. هذاك يوم رحت احرق الدكان شو اسوي؟ هلا هلا برازغيه. هلا بيك عمه. هلا تفضلي، ما مش غريب، سلمي على رجلك. الله يساعدك. هلا. اظنك استغربت يا رازغيه عندنا. لا عمه هي شنو بيت غريب؟ لا غصر ابوي بيتكم كلكم، وانا حكيت ويا رازغيه، هي موافجه تتزوج لكن عندها طلب. وشنو هذا الطلب؟ هي تختار المرأة. شنو؟ هي تختار؟ شا والله اختارت لي وصيفه، اما هم اقول لا. لا برضاك. إيه؟ بس انت وياها تتفجون. انا اظل العمر كله ادور لو ترضى عليها رازغيه لو ما ترضى. انا وين رحت؟ انا اتدخل. يلا يلا اخذ مرتك وروح البيتكم، تظلون النهار كله عندنا. يلا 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 ها. لا هيك يلا في امان الله. الله وياكم. الله وياك. الله وياك عمنا. شلال وروح حبوبتي، اذا تفكك تاخذ علي اذبحك بدي هاي. خايبة ازلام هالشنقال ما يثنون، شمالك غبرة. هلا هلا بعظيم الضاع. اي ما شاء الله ما شاء الله، محمر الزلم شا بس اكل ونوم. هلا هلا بشنشور بعد راسي، يما خوش وليد وخشمه تبير، خوش وليد وخشمه تبير، خوش وليد. ما شاء الله. ما شاء الله. هالخشوم هاي نقطة الخشوم المدرعة، ما شاء الله ما شاء الله. اي هيك اريدك توقف وقفة. اي شرفني يا قمة، ما شاء الله ما شاء الله. عريفي كتلنا جوع، عاجبونا الغصة. وروح امي وروح امي، انا اشتكي عليكم بالمديريه واقول لهم ياكلون اكل الموقوفين. لا ولك بدير، اظن توقفنا ورا الغداء، فقالوا شني يصبرون للعشاء ويتعشون. مو هيش علي بشلتاه شرطي اول ضماد؟ شنو العرف لها تملتها ما يحكي. شرطي اول ضماد؟ لا والله حكي. نعم عريفي. ابني قدم لي موقف بالموقوفين. نعم عريفي، موجود موقوفين نقطة شرطة الدسيم، الكلي 3، الموجود 3، الغياب لا يوجد. شنو هم الموقوفين هم يغيبون؟ ابن ضمد ولا يهون شنشول والأخوة الموقوفين، اليوم أريد أعطيكم محاضرة حول حياتكم المستقبلية، فيما إذا لو لا سامح الله غد تصادفكم بعض المشاكل، حتى تقولون ألف رحمة على روح عريف شلتاغ بعد عمر طويل. هذا العريف الفاتكم والوعاكم ونبهكم على أمور أنتم كنتوا قافلين عليها. عريفي هي السالفة شنو؟ السالفة العريف ما عنده شغل وعمل، يريد يقضي الوقت وياكم. أنا ما راح أرد عليك، ولكن كما قال أستاذي عريف فرهود: وأن جدتك مذمة من متهم فهي الشهادة إني أفتهم. آخ يا أبوي، آخ يا صويلي، ارتاحيتي صينية هالوقفوا عليوي. يا عليوي ليش؟ صدق عود هاي فوق ما وداهم يسلمون ارواحهم. هاي بغير ماخذين عليه اهت ما دشت بغداد ودشها. هاي السالفة صار لها سنين. هو شلتاغ ينسى وهو يريد له حجة على عليوي. اها وهل جت للحلق. اخ اخ يا يابا يا ابويا، اتمنى اروح هسه زلمه واروح للنغطه واحوسنها حوس واخوطنها خوط واخلي ما ينعرف عريفها من شرطيها. وشن حصل؟ والله نفوخ قلوبنا. ابويا وهديرس. يا هديرس يا هديرس ولطم لطمك ولطم هديرس، ولك احنا بيا حال ومحتارين بهديرس، خلينا نحتار باولادنا. اقول كان الغاوي ايش عنده قاعد يم فهيمه؟ فهيمه يا هي اخت الشيخ عجاج. يا وش عنده قاعد يم هاي المسودنه؟ ها ولك جا غير زمخت على امي فاتحه امها نوعه. الصيح على نوميه. اي وفشلتها قدام النسوان. يا طيني عباتك، طيني اياها. وين رايحه؟ ارد اروح انا اشوف انا هذا الغاوي يا عزاوي ايش عنده قاعد يا مصخيمه الصايمه. آخ كسرت خشمها وخشم أخوها. كسرت خشمه واخذت جوية من عيونه. لكن هاي راح تخطبها إلي رازقية يا هي. أنا إذا ما أقتنع بيها ما أرضى. إيه ما أرضى. جاشيني أنا أصوم العمر كله وأفطر ببصلاية. أنا لك يا الغاوي الما خطبت لك مرة تمرمرك العمر كله. أنا مش رازغية بنت محسن. أقول هاي ياهي راح تخطبين هلي. يبا! كيفك، انا ما مستعجل.